أنا يهمني من المسلم العادي أن يؤدي الفرائض ويجتنب الكبائر. إذا أدى المسلم الفرائض الأساسية، صلى وزكى وصام وحج واجتنب الكبائر. وأحب أن نقول هنا، بعض الناس يظن إن الكبائر فقط هي الزنا وشرب الخمر. هناك كبائر كثيرة يضيعها الناس ولا يلقون لها بالا. تزوير الانتخابات من أكبر الكبائر، تقييد حريات تقييد الحريات بغير مبرر من أكبر الكبائر. كبت الشعوب حيث لا تستطيع أن تقول لا بملء فيها من أكبر الكبائر. التخلف في هذه الأمة من أكبر الكبائر. الأمية من أكبر الكبائر. هذه كلها ينبغي أن نضعها في الحساب. لا ننشغل بما ينشغل به هؤلاء الذين ضيعوا الأوقات حول الأمور الخلافية. ومعروف بإجماع العلماء من كل المذاهب والمدارس أنه لا إنكار في المسائل الخلافية.